عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم في فيديو جديدة. Donc نحب نوضح حاجة قبل ما نبدا الفيديو. كان قاعدين تشوفوا في فيديو جدد قاعدين يهبطوا كيما ثلاثة هذوما، راه صحيح يجيوكم في الاخر، لكن عندهم بلاصة معينة. هو réellement قاعدين يزادوا في ال playlist coding بالتونسي pour les débutants. Donc كي تجيو لهنا تلقاهم قاعدين يتزادوا في ال playlist هذايا. En fait جاني message انه فما شكون حل في ال problème نتاع empilement de cylindres. يا اخي قلت ايا علاش ما نكملش نصلح les problèmes basiques الكل ونزيدهم في ال playlist هذايا، هكا يزيدوا يفهموا العباد الحاجات اللي ال basiques. Donc توا نتعداو، نحب نصلح quelques problèmes يجيو من بعد اش معناها variable وقيد نعملو اول يعني الفيديو هذا باش تلقاوها juste لهنا ما بين كيفاش نحسب C++ ووقت نعملو اول كود نزيدها لهنا بالضبط. Donc نمشيو ال français UI. ال problème تاعنا نلقاوه تحت affichage de texte suite d'instructions، اسمه hello world. Problème سهل برشا، باش يطلب منك انك tu affiches hello world في l'écran. Donc تفرجوا في الفيديو اللي هي اش معناها variable تفهموني بالكدا. Donc لهنا tout simplement باش نطبقوا اللي قريناه، باش نجي لهنا نقولوا hello world، hop نسكر les guillemets تاعي ونحط point virgule، نجي لهنا نكتب soumettre le programme. Donc كان ما فهمتونيش ارجعوا تفرجوا في les deux vidéos اللي قبل الفيديو هذا وتفهموني بالكدا. Donc لهنا la réponse، donc هذا لازم تكون minuscule. Donc لهنا هاكا جات فرصة باش تشوفوا كيفاش يعطيك donc هو قال لك انا نستنى في هذه وانت رجعت لي هذه، كي جيت تقارنهم تلقى روحك لهنا انت عندك حرف majuscule وهو عنده حرف minuscule. Donc نهز هذه copier coller اضمن، نعملها هكا. Donc نعاود هكا كيك نكون متأكد اللي انا نقلت اللي حاجته به هو بالضبط. Donc هذايا ال problème اللي ساهل على الاخر، نجم نعملو بطريقة أخرى كيما شفناه. Donc لهنا نجم نعمل string نسميه texte ونحط في وسطه ال contenu هذاك. Donc من بعد نجي لهنا نعمل cout ال texte هذاك. Donc كان ما فهمتونيش فاش قاعد نعمل، كيما قلت لكم ارجعوا les deux vidéos اش معناها variable ونكتبوا مع بعضنا اول كود. توا نتعداو لل problème اللي من بعد. Donc ال problème اللي من بعد قال لنا السيد اللي قاعد يكودي دخل الكود هذا alors que هو يستنى في ال résultat هذا. Donc هو دخلهم بالمقلوب. Donc tout simplement نجمو نهزو هذه نعملوها copier coller. Donc نعملو copier، نمشيو لل résoudre، نعملو coller ومن بعد نقلبوهم. Donc نردو coucou هي الاولانية et ma devise نردوها الاخرانية. Donc هكايا يولي امورنا الكل واضحة. Donc نجي لهنا نعمل soumettre le programme، hop نستناو شوية ويرجع لنا résultat صحيح. Donc لهنا فما مش exercice هو اما حاجة تعاونكم بالكدا اسمها erreurs possibles. برشا عباد كي تجيهم des erreurs يوحلوا ويقول لك ما عرفتش المشكلة فين. Donc اليوم حبيت نوريكم trois erreurs نجمو يصيروا لكم. L'erreur الاولانية انك تنسى point virgule. كي ننسى point virgule لهنا ونعمل soumettre le programme، شوف l'erreur اللي باش تخرج لي. باش يقول لي expected point virgule before count cout. Donc انت لهنا قال لك راني نستنى في point virgule، اما انت رجعت لي cout je m'appelle. Donc لهنا ما لازمكش تنسى ال point virgule. L'erreur الثانية انك تنسى باش تسكر ال chaîne نتاعك. Donc كي نعمل هكايا ونعمل soumettre le programme، باش يقول لي donc ال caractère de terminaison ناقص. Donc لهنا ما لازمنيش ننسى ال caractère de terminaison، متفاهمين فيها هذايا. و l'erreur الثالثة اللي نحب نوريها لكم انك تنحيهم الزوز. لهنا on dirait قلت afficher لي ال variable coucou، وانت ال variable coucou ماهيش déclarée لهنا، ما عنديش string coucou égal كذا وكذا. Donc لهنا باش يقول لك coucou راني ما نعرفهاش، زيد وضح لي ال demande نتاعك. Donc coucou is not declared in this scope، ما نعرفش coucou اللي قلت لي افيشيها. Donc هذوما les trois erreurs اللي حبيت نوريهم لكم اليوم، وحاولوا تتفاداوهم، وحاولوا كي تكتبوا الكود نتاعكم تكتبوه بالصحيح باش ما تطيحوش في المشاكل هذايا.